Hi guys، شلونكم؟ اليوم كنت مقابلة، هنا يقولوا لها مقابلة وقهوة، يعني هذه تكون مو مصدقة، يعني ما مثلا مو معممين انه هم يطلبون، يعني محتاجين شخص لهاي الشغلة، فيريدون مثلا يقابلون واحد على فنجان قهوة حتى يحجون كلام يعني هيك بسهولة، حتى يعرفون منو اني وش اقدر اقدم لهم وهيك. فالمهم يعني اخذت انطباع كلش حلو عنهم. so ان شاء الله يا ربي تجي من نصيبي، واذا مو من نصيبي هذه بداية حلوة وفرح احاول اكثر واكثر. هسه اني خلصت، فاشتريت موزة، هسه رايحة على رياضة اسمها التسلق، راح اشوفكم اياها لما نصل. Bye. بس حبيت اشوفكم الجو اليوم شوي مطر وكئيب، بس الحمد لله هو يوم حلو واشياء حلوة راح تصير. وهسه اشوفكم بعد دقيقتين او ثانيتين. Guys، هذه الأحذية مال التسلق. Okay، هذه البرتقالية شوي صعبة علي، بس راح احاول اسويها، ادعوا لي. مشكلتي اني دا اخاف، هذا الخوف هو مشكلتي. Men jeg kan jo også, og så går jeg ikke, eller ikke fik stand, men jeg